السنة ووفق أهل السنة قد يقول لبعض أصحابه أوصيكم بكذا ويكون بدعة، قد يقول لبعض أصحابه أوصيكم بكذا هذا عمل طيب وبدعة، لكن لكونه حديث عهد ببدعة وبدع واهتدى قليلا ولم يعرف تفاصيل الشريعة يفوته. ولهذا أيضا بعض العلماء الكبار الذين تابعوا بعض البدع الكبيرة ورجعوا إلى السنة ألفوا مؤلفات بعد الرجوع إلى السنة، تجد في مؤلفاتهم بقايا من أشياء يعني هي باقية في أذهانهم ما تخلصوا منها مترسمة من النشأة والدراسة التي نشأ عليها. فيقول أبو واقد رضي الله عنه: نحن حدثاء عهد بالكفر، لأنه يشير إلى سبب الخطأ الذي وقعوا فيه مما سيذكره الآن في هذا الحديث. قال: وللمشركين سدر شجرة من السدر يعكفون عندها وينوضون بها أسلحتهم